اختي نوره مرحبا بك. بغيتي سبيرولين مزيانه؟ انا ماشي غير سبيرولين مزيانه عندي، انا عندي صراحة سبيرولين اول حاجة bio، وثاني حاجة كتحافظ على جميع المكونات ديالها. انا غنوريك سبيرولين اللي كاينه عند محمد فيرانو، صراحة قليله غتلقاي بحال هاد سبيرولين. شوف ها هي، شوفوا سبيرولين، شوف شوف نوريكم العيالات اللي باغات سبيرولين، بغات ديال vraiment بصح ديال سبيرولين. قراو معايا. اول حاجة 100% naturel، هذه ممكن، زيد bio ممكن. ولاحظوا الكلمة الاخرى اللي مهمه، séchée à froid. عرفتي شنو هي spiruline séchée à froid؟ يعني تريتات في البارد. عرفتي شي حاجة ما كتريتا في البارد، يعني الجودة ديالها بقات هي هي، ما تريتاش في الجودة ديالها، يعني جميع المكونات بقى. راه باش تريتي حاجة في البارد راه صعيب صعيب صعيب. وهذه الثمن ديالها جد مناسب، ماشي شي وحده متريتات. الصراحة الثمن ديالها ماشي بحال شي وحده ديال تريتات في البارد، لان هذه تريتات في البارد. ونزيدكم معلومة اخرى عاوتاني، كل comprimé فيه 500 ملغ ديالاش؟ ديال سبيرولين، يعني كل فانيده فيها 500 ملغ ديال سميت. donc حافظات على جميع المكونات ديالها. جوج comprimés غيعطوك 1 غرام ديال spiruline. donc اللي بغات سبيرولين هاي.